اللي شغال رسام ومدرب جودو. في يوم كان بيشرب سيجاره بعد ما خلص شغله وكانت الدنيا بتمطر، ولما رمى السيجاره في ميه المطر فضل باصص لها وماشي وراها لحد ما نزلت في بلاعه صرف، ولما بص قدامه لقى بنك اسمه ريو، وبعدين قرر يفتح البلاعه وينزل للمصرف اللي تحته. ومن هنا جات له فكره مجنونه في دماغه. وتاني يوم كان عند واحد صاحبه مهندس اسمه سيبس، وعرض عليه انهم يسرقوا بنك ريو. ولما قال له دي هنعملها ازاي، قال له ان قدام البنك فيه صرف تحت الارض ونقدر نسرق البنك عن طريق الصرف ده. صاحبه وافق بس قال له انه مش معاه فلوس يجيبوا بيها معدات ولا اي حاجه، فبيقترح عليه يجيبوا شريك تالت يمولهم بالفلوس. وفرناندو وافق وفضل يفكر في شريك تالت يمولهم. بعدها راح لواحد يعرفه اسمه دوك وعرض عليه فكره سرقه البنك، ووافق بس برضه قال له انه مش معاه فلوس، بس قال له في واحد صاحبه اسمه ماريو ممكن يمولنا. وفعلا بيروح لماريو وبيقول له فكره سرقه البنك، وقال له انه عايز يشاركهم عشان يمول العمليه ويبقى شريكهم. وبعد ما ماريو خد وقته في التفكير وافق يشاركهم في العمليه، وبداوا يخططوا للعمليه على ارض الواقع.